بسم الله الرحمن الرحيم. يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد. اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، واحفظني بما حفظت به الذكر، وانصرني بما نصرت به الرسل، إنك على كل شيء قدير. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد. اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، واحفظني بما حفظت به الذكر، وانصرني بما نصرت به الرسل، إنك على كل شيء قدير. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد. اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك،
واحفظني بما حفظت به الذكر، وانصرني بما نصرت به الرسل، إنك على كل شيء قدير. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد، يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد. اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، واحفظني بما حفظت به الذكر، وانصرني بما نصرت به الرسل، إنك على كل شيء قدير. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة.